بصلافه وسلمه ورديته بس لله. وعليكم لا سلام القلب رد سلم. صفقت ايدي وقلت كل تعبي سهوا راح، كنت ازرع ورد يا الناس ما تشتري. الان جاء دور الشاعر محمود الغريب. طقوس نمارسها دون شعور. بعد سماع صوت كل انفجار نتسابق لتلقف الجوال بهذه العبارة القائلين: ألو وين انت؟ فأجابني: أنا بخير، ولكن أخاك إبراهيم قد هرب عن أنظاري. فقلت له: أنا قادم للبحث عن أخي، عسى أن أجده قد هرب من أكف إسرائيل لا من أنظاري. الله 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 الله. فقال لي: تجي لو ما تجي بس العسل باقي. طفل يمه جسد يمكن هذا الرجلين، أخوه بصفة أبوه بصفة خواته اثنين. الله يساعدهم، هسه فرحة حيل بتفجير الشيء هم حسين. صرخ صوت العدول هنا، أنا مجروح، ركبتاني عليه الشهقة عثرة، وبين سحبتاني ذراعة خيل اللي صار انشلح كتفه وبقت بيدي بس شفين. على انتين انصلب على ابراهيم على خطوط السهم متعلقين اثنين، واحد صاحب الزوم قتلنا الحرب وانا صافن بعد عين وتواسي العين، وطن كنا قليط تلقيته كفخات قدام اهل بيت عقاب شابك طين، وطن كنا قليط تلقيته كفخات قدام اهل بيت عقاب شابك طين، وطن كله عكس بس الاشق بيه، طقت يم ابوه وبترت رجلي. الله. القناعة كنز لا يفنى، ايش قد صعب اخوك يموت ما تلقاه الشمعة بمكانه، ايش كثر مكانه. الله. ما سامع الثاية تعشق التفاح، ولا سامع شباب متشفنه بشيسين. عزرائيل يقبض روحه ما باشكال، ما سامع قبل يقبض سوى 200. عزرائيل يقبض اظن شايل سيف، يا شاب النود عم يقطعه نصين. مسرح آلمين عاد بالترتيب، لين شافوا خسارة بمعركه الصفين، ولين شافوا خسارة ويا الحسن هناك، ولين شافوا خسارة بخوف حسين. بروفات ايش كثر سووا لحد الان، واخرها شحاته مثل بميتي وحققت النجاح. انا اعترف بهاي، لان عباس ما كنت اجيبه مني. ده شف شرك علينا وانت شفنا، وصبح عايش شخصنا وانت شفنا. بخلوك انت سامر، انت شفنا، خذت شفنا وخذت ضرعان ديه، ويظل اظلم دربنا وانت زيده. هزمت الناس على المر وانت زاد الشمر صاير زمانه وانت زيده، ذبحت حسين شاب الله عليه. واخيرا الى من يقول الزواج استقرار، راح زوجك يا وطن بل تهيد، بل تلقي لك اصيلة وتستقر. الله. راح زوجك يا وطن بل تهيد، بل تلقي لك اصيلة وتستقر. انت مثل الناس هم عندك شعور، كل ربع ساعة شعورك ينفجر. الله. شكرا للشعور محمود الغريب. الله يخليك.